سيداتي وسادتي، اهلا وسهلا بكم جميعا في جميع ارجاء الوطن الغالي في سوريا الجريحه. نقوم الان اعزائي المشاهدين بتسليط الضوء بجوله ميدانيه وصحفيه، تسليط الضوء على الواقع الاغاثي في ريف حلب الشرقي، وبالذات توزيع ماده حليب الاطفال في قريه خربة شهاب التابعه لمنطقه منبج ريف حلب الشرقي. نتابع معا لنرى المشهد معا ونلتقي مع احد. السلام عليكم يا شباب. وعليكم السلام. نلتقي مع ابو محمد يتحدث لنا عن اليه توزيع حليب الاطفال. السلام عليكم ابو محمد. وعليكم السلام ورحمة الله. آلية توزيع حليب الأطفال في ريف حلب الشرقي. كل قرية يكون فيها مسؤول أو اثنين أو ثلاث عن أهل القرية عن أحوالهم. طبعا هو يوزع للنازحين والفقراء حصرا. فيعطونا جداول معينة بهذه الأسماء، وعلى أساسها احنا نقوم بتوزيعها. طبعا نشكر جمعية اليمان اللي قاعد تقوم بها العمل الكريم إن شاء الله، وباسم جمعية اليمان فرع الخبصة نشكر جمعية عطاء بلا حدود مصراتة ليبيا، لأن هي اللي قامت بتقديم هذه المعونات للشعب أو لأطفال الشعب السوري. نعم. أبو محمد، هل هناك من دفعات أخرى ستصل قريبا إلى هذه المناطق المنكوبة؟ إن شاء الله، وعدنا بدفعات حليب وغير حليب إن شاء الله، وكل شيء يصل راح يكون موثق ومبين لجميع الناس إن شاء الله. وإن شاء الله يكون يصل للناس المحتاجة. يعني احنا نحب الناس اللي قائمين على تسجيل الأسماء وهذا يكونون على قدر المسؤولية. نعم. وهذا اللي يهمنا. نعم. أخ رضوان عبد الآل، هل تأكدتم من صلاحية الحليب وجودة الحليب وخصوصا أنه مستهلك لقبل الأطفال؟ بداية أتوجه بالشكر إلى جميع الجمعيات المختصة بإرسال مادة الحليب لحليب الأطفال. وثانيا الجودة بالنسبة للحليب صالحة وجودة تمام من أحد الشركات المنتجة، كما تفضل الشيخ أبو محمد في التوجه بالشكر إلى جمعية العطاء من مصراتها الحرة وإلى جميع الجمعيات باسم جمعية اليمان. والآن كما تقوم آلية العمل نقوم بتسليم مادة الحليب حسب عيداو. ونحن كمندوبين إغاثيين في منطقة الريف الشرقي بمدينة حلب نقوم بتوزيع بنخبة من الشباب المتطوعون الذين يقومون بتوزيع مادة الحليب. ونتوجه بالشكر إلى جميع من ساهم في إرسال مادة الحليب إلى أطفال سوريا وإلى الجمعيات الأوروبية، ونقول بصريح العبارة Thank you very much, please help children Syria in the country Aleppo. تحية من أطفال سوريا إلى جميع الجمعيات وبالأخص جمعية اليمان. شكرا خاص. نعم. شو بس جرة الحليب خليه صور جرة الحليب بس بيان شغلة يفتحون علبة الحليب. ونحن نقوم الآن بفتح علبة الحليب من أجل عدم البيع، غير مخصصة للبيع لأنها من المساعدات الإنسانية للأطفال. ونكرر الشكر الجزيل